السلام عليكم البنات. المهم البنات، هنايا عندي 4 المعالق كبار ديال الشيح، 4 المعالق كبار ديال خزامه. هنايا عندي 2 معالق كبار ديال البكبوكه وهذه والكثيره. عندي هنايا 2 معالق كبار ديال الحلبه. عندي هنايا 2 معالق، معلقه ديال السانوج ومعلقة ديال حب الرشاد. عندي هنايا كاس ديال العنبه ديال دروة الجمل، وعندي هنايا نص كاس ديال الزيت بلديه. تبعوا معايا المقادير البنات. وعندي هنايا معلقه ديال الثومه. هنايا البنات راه كملت 20 دقيقة اللي قلت لكم. دابا ان شاء الله غنبدا نقادهم. شوفوا البنات، ها شوف. Donc راه صافي وصلت المرحله. من بعد ما نقادهم ان شاء الله غادي نرجع نشاركها معكم ان شاء الله. البنات هما من بعد ما قديتهم ان شاء الله، دابا غادي نخليهم حتى ان شاء الله يشدوا ريوسهم. المهم هما البنات راني درت لهم دابا العشوب. نتوما البنات تبارك الله، نتوما مازال رطابين، شفتوا. تحامل تبارك الله ما شاء الله على بالاعشاب، اللي عندها البروزه واللي عندها الالم ديال بالنسبة للتقيلات اللي كتجيهم العادة الشهرية بالوجع، كنصحكم التقيلات تستعملوا هاد الليك. تبارك الله ما شاء الله، راه يعني صحيين، ما فيهم لا شي حاجة اللي هي مضرة ولا شي دواء ولا شي، يعني كنقصد الفانيد ديال برزاب ولا داك الفانيد. انا ما كنعدلش فيهم الفانيد. الطفيلات هما لا العشاو صحراوي الدربيه ديال الجمل. اللي بغات ليك مرحبا وسهلا، صحيين. اي وحده كتعاني من البرد كنصحها تستعمل التحاميل الصحراويين، راهم زينين. غنخليهم ان شاء الله يرتاحوا الطفيلات ولا نشارك معكم ان شاء الله ملي يعودوا واجدين.